Bonjour à tous, j'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui, on est invité dans la cuisine d'une chère amie à moi, Bouchra. On va voir la journée, comment elle va passer. Je suis invitée, je vous invite en même temps. Yallah معنا, on va voir les préparations, le repas et les gâteaux et tout. La journée تبدأ بun petit café كيما راكم تشوفوا معنا. Après, on va voir le reste des préparations. نشكر بزاف بشرى على التحضيرات اللي حضرتها لنا ونقول لها ميرسي بوكو. ربي يخليك بشرى. اليوم on va faire un gratin dauphinois كما راكم تشوفوا. نحتاجو دي بوم دو تير منقيين، لا كريم ليكيد، لو بور، الحليب، du lait, le fromage râpé spécial pour le gratin وفلفل كحل ولو سيل. Le fromage râpé هذا franchement تاع Aldi trop bien, il est magnifique. فيه je crois 3 fromages. وما ننساوش ان بلاطو باش نديرو فيه نطيبو فيه نديرو في الفور. نقطعوا لي بوم دو تير تاعنا ما يكونوش غلاظ وما يكونوش ترو فين كما راكم تشوفوا هكذايا. نغسلوهم ونخليهم يقطروا. نديرو شويه تاع الملح في لي بوم دو تير ومن بعد شويه فلفل كحل aussi, un peu de sel, un peu de poivre. Après on mélange toute la préparation. نخلطو كامل دوك لي بوم دو تير تاعنا باش يدخل لهم الملح ولي زيبيس هذوك اللي درنا فيه. وفي هذا الوقت on va préchauffer le four. نديرو لو فور يسخن. نديرو لو فور يسخن à 190 degrés ou bien 180. Ça dépend les fours. نديرو سي ميو نديرو لا شالور تورنونت هكا باش يطيب لنا بيان. وفي هذا الاوان راح نديرو سي لا كربوناد. فرانشمون انا ما نعرفش نديرها مي جو في ليسي اون فوا. ندو 500 غرام تاع لا فياند باردون، البصل، اون كاروت وشويه تاع الزيت والملح وفلفل الكحل. و لا بريباراسيون تاع pour faire la sauce de la carbonate كما راكم تشوفوا. هاد لا صوص نلقاوها chez les arabes normalement, chez les magasins arabes, même في Auchan je crois كاينه. c'est une sauce spéciale تاع la carbonate. و هاد le sachet c'est spécialement pour 500 grammes تاع la viande. quelqu'un qui veut faire plus زعما 1 كيلو ولا il fait 2 sachets pour 1 كيلو. وبلا ما ننساو لا كوكوت باسكو بلا لا كوكوت فرانشمون لا فياند طون طون ما يطيبش. وهنا لو غراتا تاعنا هاوليك كملنا درناه في لو بلاطو. درنا لي بوم دو تير، زدنا الحليب بلا كريم فريش ودرنا الفرomage شويه زبده من الفوق ونديروه يطيب في الفور. وهنا ندو لا مارميت تاعنا لا كوكوت نرمو فيها داك اللحم اللي مقطع كامل ديجا لي ديجا بري. نديروها بشويه تاع الزيت ونديروه يتشحر شويه ولو في revenir bien كيما راكم تشوفوا. نحمسوه بيان كوم يلفو قبل ما نديرو له لي زيبيز وقبل ما نديرو له الملح وقبل ما نديرو له كامل الوقام تاعو. نحمسوه بيان باش يدخل له شويه تاع الطياب تقليه. نحركوه باسكو طونك ما درنالوش بزاف الزيت، درنالو شويه برك تاع الزيت باش ما ينحرقناش وباش ما يلصقناش وسي. نحمسوه بيان كوم يلفو حتى يدخل له شويه طياب كيما راكم تشوفوا. ابري نرميو فوقو لي كاروت مع لي زونيون. لي زونيون قطعناهم مشلضين
ولي كاروت قطعناهم دي رونديل وقسمناهم على زوج كيما راكم تشوفوا في لا فيديو. ونرمو كلش لداخل ونزيدو نحركوه بيان. on mélange bien حتى يتقلى كامل داك البصل وينسجم مع داك لا فيوند ولي كاروت. نحركو encore mélange bien comme il faut باش يتقلى bien. ابري كي نشوفوه تقلى نرمولو لا موتي تاع اون كويير تاع الملح، نص مغرفه تاع الملح، ونزيدولو شويه تاع فلفل الكحل كل واحد على حسب الذوق تاعو، ونزيدو نحركوه ونخلطوه بيان. ونديرولو الماء، نغطيو كامل لا سورفاس تاعنا تاع اللحم والبصل واللي كاروت. وفي هذا الاوان هاو الكراطه تاعنا طاب كيما راكم تشوفوا يي بيان غريي. ونعاودو نطلعو على لا كوكوط تاعنا اللي كنا غلقناها طاب بيا لا فيوند، ودوك نفتحوها باش نديرو فيها هذاك لو ميلونج تاعنا تاع لا صوص دو لا كاربوناد. ندو داك لو ميلونج نخلطوه بالماء، اون توكا تو يانديكي في هذاك لو ساشي، نخلطوه بالماء بارد لازم، ونخلطوه بيان. ابري نرموه فوق لا فيوند تاعنا لداخل لا مارميت، لداخل لا كوكوط بلوتو. كيما راكم تشوفوا راه كلش يعني مصور اون ديتاي، ولا غوسات راهي هنا وسي مانيفيك. كلشي بطبع بشرى. ونزيدو نحركوه شويه، ودوك تشوفوا الطبق تاعنا هاي درناه بشويه تاع لي فريت ولا كربوناد، هاي هنا راهي تشهي. ولو بلات تاعنا تاع لو غراتان اوسي ما شاء الله يعطيها الصحه، اي فري كوزينيير كلش بطبع. ابري لا on va faire une préparation تاع دي شو كيما راكم تشوفوا. درت لهم une crème à l'intérieur franchement elle était trop bien la crème هذيك، و ça se voit qu'elle est légère باينه يفوليسيي. فيها هاد لا كريم 3 حبات تاع البيض يعني غير الصفار و2 سكر فاني، وفيها 65 غرام تاع لا فارين ولا 5 كويير دي غروند كويير، 100 غرام تاع السكر ولا 6 كويير اوسي، et 650 غرام non 650 مليلتر تاع الحليب. راني بديت بلي غرام راني غرام. نخلطو الحليب مع البيض مع داك صفار البيض والسكر، نخلطوه بيان، نخلطوه باش يذوب داك السكر في الحليب والبيض. ابري نزيدو فيه ديك لا فارين 65 غرام دو فارين، ونخلطو بيان باش ما يقعدولناش دي بتي مورسو على الانتيريور. نخلطو بيان كوم يلفو كيما راكم تشوفوا. وفي هذا الاوان احنا درنا الحليب يغلي، ماشي يغلي فريمون، مي يسخن، لازم يكون يسخن بيان. ما نحبسوش التخلات تاع الخليط تاعنا تاع مع لا فارين وصفار البيض والسكر، ما نساوش نقعدوا نخلطوه بيان كيما راكم تشوفوا. ابري نزيدو شويه بشويه داك الحليب ان بتي بو ا لا فوا تو دوسمون، نزيدو شويه بشويه باش ما يطيبش داك صفار البيض، ما يطيبناش. ونخلطو انكور، ما نحبسوش التخلات باش ما يديرش دي بتي مورسو على الانتيريور. والحليب لازم يكون فريمون سخون بيان باش لا كريم تاعنا تكون مليحه. كما راكم تشوفوا الحليب زدناه بشويه بشويه، ونخلطوه بيان
لمدة ابيبري واحد 5 مينوت هكاك تخلط. وكي نكملو نعاودو نرجعو داك الخليط تاعنا لداخل لاكاسرول باش نعاودو نديروه يسخن، ماشي يسخن، يطيب فوق النار في نار هاديه باش تطلع لنا لا كريم تاعنا. نديروه تو دوسمون ونخلطو. ما لازمش نحبسو التخلاط باسكو لو كان نحبسو التخلاط يدير دي مورسو ولا كريم ما تكونش شابه. كيما راكم تشوفوا نخلطو. وثاني سي بيان لو كان نخلطو افيك ان بتي فوي كوم سا، نخلطو به سي ميو باش لا كريم تاعنا تطلع بيان وما يقعدوش فيها هذوك لي مورسو. كيما راكم تشوفوا هاي بدات تعقد لا كريم، نخلطو بدات تعقد لنا. و اون بريبار ان بلا باش نديرو فيه ديك لا كريم، نديروها تبرد في الفريغو. كيما راكم تشوفوا هاي لا كريم بدات تطلع، سا سفوا، شوفوا كيش راهي هايله. درنا فيها اون كويير تاع لو بور و لو سكر فاني اوسي، باسكو ما درناش لو سكر فاني في الديبي باش يقعد هذاك لو غو تاعو، يعني نستمتعوا بداك المذاق تاع لو سكر فاني كي نديروه في لافان. تجي القوام تاع هذيك لا كريم فرانشمون ليجير اي ديليسيوز. كيما راكم تشوفوا نخلطو. ابري نفرغوه في لو بلا، يكون بارد البلا هذاك باش نديروه في الفريغو. وكيما راكم تشوفوا ما لصقتش ميم با لا كريم تاعنا تالمو قعدنا حركنا فيها بيان، ما لصقتش في لا كاسرول. ابري ندو لو فيلم اليمونتير ونديروه نلصقوه بيان سور لا كريم باش ما ديرلناش هذيك لا كروت اللي ديرها طون طون لا كريم. نلصقوه بيان كيما راكم تشوفوا، نغلفوها بيان به ونديروه دون الفريغو بوندون واحد 10 ا 15 مينوت قبل ما تبرد لا كريم. وفي هذا الوقت انا راح نبريباريو ان غلاساج وشوكولا اللي نديروه من فوق لي شو تاعنا، فيه لا كريم فريش والشوكولا نوار وبيان شوكولا ديسير، شوكولا ولا نيمبورط كال شوكولا اللي حبينا نستعملوها. ندو لا كريم فريش هذيك نديروها فوق النار دون كاسرول كاميم ماشي فوق النار ديريكتومون. نسخنوا ديك لا كريم فريش ونرمو فيها، كي نطفو الفرن نرمو فيها ديك لو شوكولا باش تذوب. نخلوها شويه هكا ومن بعد نحركوها وتشوفوا تذوب توت سول، تذوب وحدها كيما راكم تشوفوا. يعني كلش راه واضح، ما كاش صعوبات يعني في هاد لا غوسيت. ابري ندو لا كريم شانتيي، لا كريم شانتيي اللي نشروها عند لي ترك. نديرو كاس تاع الحليب باش نخلطو فيه ان ساشي تاع لا شانتيي. هذه لا شانتيي كاين فيها لا شانتيي بلونش، هذه كاينه وشوكولا وكاينه لا فريز في لي ماغازا، يعني في لا بلوبار تاع لي ماغازا ترك نلقاوهم. ونطلعوا لا شانتيي تاعنا كيما راكم تشوفوا، يعني سهله الخدمه هاد لا شانتيي. سي une poudre tu mélanges avec du lait كيما راكم تشوفوا هياك. فهاد الاوان نخرجوا لا كريم تاعنا اللي درناها، لا كريم باتيسير اللي درناها كيما راكم تشوفوا ما لصقتش، راهي ترو بيان وما دارتش لا كروت، هذه ترو بيان. وهاي اللي ثانيت لو شوكولا. ندو لا كريم باتيسير نخلطوها بلا كريم شانتيي، تجي هايله هاد لا كريم. جو سي با كومون elle s'appelle كي نخلطوا لا كريم شانتيي بلا كريم باتيسير، مي فريمون سي une bonne كريم كيما راكم تشوفوا هياك. وتجي خفيفه، elle est pas trop sucrée
كوم يلفو، ونخلطوها شويه. هاي كيش جات لا كريم. وفي هذا الوقت ندو لي شو تاعنا نقسموهم على زوج، نفتحوهم في الوسط كيما دوك تشوفوا ها هما، ونعمروهم وحده مر وحده اون لا فوا. ميم سي نديرو لا كريم او طونك سي با ترو سكري ما تخافوش، ما اون va pas grossir. ونعمروهم وحده بوحده كما راكم تشوفوا. ابري نغلقوهم، نديرو لهم الفوق هذاك لو دوزيام لا دوزيام بارتي هذيك، ونشبعوهم كما راكم تشوفوا بالشوكولا، الشوكولا نوار ولا شوكولا ولي. ونقدروا نديرهم الفوق دي ديكوراسيون نيمبورط كال ديكوراسيون كون فو. ونقولوا انكور البشرى يعطيك الصحه، وما شاء الله عليك حنونه. وان شاء الله في لا بروشين فيديو ان شاء الله نزيدو نلقاوك. وما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك، خموس عليك حنونه، يعطيك الصحه. كيما راكم تشوفوا ها لو غوبا اللي دارت لنا. وان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، ومرحبا بكم انكور عند حبيبتنا بشرى. Merci, un gros bisou à tous.